وابويا ميت وخوات ما عندي. بناتك عريس المريم خالي مختلي، لا ماما ولا داده، خالي مختلي احسن من بناتكن عيني. الله يرحمهم. زين ما قلت لي شنو شغلك؟ شغلي مهندس. بنات طلع مهندس عيني، نسيبي يخبر مال والنقل حمال. الحمد لله راح نعيش وحدنا واخلص من دول اخواني، الحمد لله. لا حبيبي ما نعيش وحدنا، لان عندي 7 اخوان راح يعيشون ويانا وكلها تنتظر انا اتزوج حتى وحده تخدمنا. شنو؟ 7 اخوان؟ تريدني خدامه؟ قوم اطلع برا، قوم اطلع برا، جاي اقول لك قوم اطلع برا، قوم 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 اطلع برا، قوم قوم. اريدني خدامه، انا ما خادمه عندي، انا بخدمكم. قوم اطلع برا، قوم. ارتاحيتي؟ خربتيها والله العظيم، فقرتينا، قضيتيها بنات وبنات، بصمات وبصمات.